صل على محمد وال محمد. شوف اليوم شنو وصلنا بالبناطير. شوف شوف الخامة درجة اولى، يا فوز ليقرا. شوف الشغل مالته كلش حلو. هذا موديل. شوف الابيض، الابيض، شوف الابيض يا الله. شوف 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 النزاكه، وين تدور ابيض؟ خلي تجي المسي اعلى ربع. شوف الابيض مالته، قياسات متوفرة من 38 حد 46. شوف هذا الموديل، هذا الموديل، الموديلات كلها حلوة. توصيل موجود جميع مناطق العراق. شوف هذا بالثمن، هذا الجوز. ما عندها جو. شوف الشغل، التطريز شغل مختلف ليقرا. شوف الاسود، هذا الاسود جاهز. ما يقدر يسوي كويس يا هذا كويس. شوف هذا التوصيل موجود جميع مناطق العراق. السعر ب 15,000 فقط، ب 15,000 بلاش الحق بالحجز. شوف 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 القطعة مسافة وناقة ويا اعلى ربع، كلش حلو. قياسات متوفرة، موديلات خيمة. الله جاتني اقطع حبيبي. شنو وصل البطرون نسائي قماش خاماي درجة أولى، سعر ب 15,000. قياسات تجي من المدل حتى 3 اكسات. هذا الموديل، عندك هذا الموديل الثاني مالته كلش حلو، موديلات فول روعة. قياسات متوفرة، جميع قياسات متوفرة.